السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا جينا نهضروا عن كاين زوج وطنيات، كاين وطنية تاع كره القدم وكاين وطنية واحدة اخرى، كاين زوج. حنا غادي نتكلموا على الوطنية تاع كره القدم، واللي بيفسرها فسرها كيما بغيت. انا بين نهضر على الوطنية تاع كره القدم، على الناس اللي كسروا لنا رسالنا، اللي كسروا لنا رسالنا، والناس تبكي في les plateaux الهوساري، والناس تنوح ودايرين لنا غنى تاع تشي جيفارا، واحد داير لنا غنى تاع منا، واحد داير لنا غنية تاع طيريه طيارة، واحد داير لنا من، واحد داير من. واحد يقول لك باللي يا ودي هذا اللي عنده عقد مع هذا المشرف، هذا اللي عنده عقد مع عقد معنوي مع الشعب. دروك على بالك واش راه يدوموندي في العقد المعنوي تاع الشعب. على بالك انا نعرف مدرب في الكورونا القرعة تاع الغاز الاكسجين. الناس تبكي باش يعطوهم قرعه كيما هذه تاع الاكسجين، قرعه تاع الاكسجين كيما هكا. على بالكم باللي كاين مدرب، واحد المدرب قالوا له يا ودي كاينه 30 مليار عليها، لهذا المدرب عايرني، عليه هذا المدرب عايرني، وكنت من الاوائل اللي كشفتها، كنت من الاوائل اللي كشفتها. mais قلت لكم، قلت له باللي ما سمحش في فلس هكا عشان ولا فلس ما سمحش فيه. قال لهم اعطوني دراهم يكون فما كان زعما، قال لهم لازم نقول لكم وين التربص 2020 28 اكتوبر تاع اللي لعبنا contre نيجيريا و contre المكسيك، 28 اكتوبر تاع اللي لعبنا contre نيجيريا و contre المكسيك، باش يكون هذه باش تبدا. قال 30 مليار. بنادم لي في كورونا ما سمحش كاع les entraîneurs، فايد مع المغرب، المنذر مع تونس، يعني كاع les entraîneurs عبر العالم كاع هودوا من السقف تاعهم، الا صاحب العقد المعنوي. قال لهم على التالي مازال زطشي حي، مازال زطشي حي. لو كان يهدر الحقيقة مازال زطشي حي، يبغي يقولها لكم. زطشي زيروه ولا يقولوا له خرج هدرها، يخرج يهدر يقول لكم باللي زيرني على 30 مليار. كي سلتو 30 مليار، كي دخلت 30 مليار سلتها له باش جا دار تربص le 28 اكتوبر 2020. مانيش مهبول، راني عارف راني واش راني نهدر، وانا نتحمل. انا شوف معايا ربي ونتحمل المسؤولية، معايا ربي وحاط الصلايه عند راسي لهنا، هي لو راهي حاط الصلايه عند راسي. انا كي تشوف مع التالي في الفيديو نقول لكم ربي يحفظكم ويحفظنا معاكم. من التالي كاع حافظنا ربي، خاطر نهضروا حاجة من القلب. كاش اللي قال انايا مانيش télécommande، يعني كاش اللي مشيني بال télécommande، كاش اللي مشيني بال télécommande. نهضر واش نعرف. كاين رجال، كاين ناس ورجال جيبوا معلومات، جيب من جيب من جيب، على باليش كاين رجال. اليوم جمع دخل هو الاول، نعطيكم l'officiel كي صرات. دخل هو الاول، هذا صاحب العقد المعنوي، دخل هو الاول، قعد معاه ما كان لا زوج سوايع لا ساعة لا والو، قعد معاه 20 دقيقة. قال له شحال تعطيني؟ وليد صادي قال له نعطيك شهرين. ما تفاهموش، خرج قعد في ال parc تاع الاتحادية ماشي سيدي موسى، وهما في l'auto ربعه تاع الناس. خلينا من الشوفار، خلينا شوفار ولا ما كاين، هو ابو الوطنية تاع البلوطه، المعبود تاع البلوطه، وكاين بوراس، وكاين ذاك عمارة، ذاك مسلوط الراس خدم معاهم تاع les gardiens، اللي جايبه راخر كيسموه، اللي جايبه بوراس، وكاين تاع الفيديو، كاين هما ربعه. يدخل هذا المعبود تاعكم، المعبود كي نقول تاعكم راكم عارفين شكون المعبود، يدخل يقعد 20 دقيقة ما تفاهموش، راح قعد في l'auto يقعد ساعة ونص وقاعد يمشي. دخل الزاوج، دخل بوراس وخرج، ما تفاهموش. اللي يدخل ما يتفاهموش، خاطش علاه يمشي بيهم بال télécommande les messages، اش تقول له، اش تقول له، اش تقول له، اش تقول له، متفاهمين على كلمة واحده. الناس كي تبكي تبكي على الدراهم. كاينين، حنا نعرفوا ناس، كاين اللي من يغير جنسيه، ماشي جنسية دارها ولا جنسيه، كيما يقول لك الشاك، هذه هي اصلا. هو مسني، كاع الناس هضرتها وقيله، قال لك مسني passeport احمر، مسني passeport احمر، يعني اطار اجنبي، تسمى علينا اطار هذا، يعني هذا ينحسب مع المدربين les Français اللي يدربوا في افريقيا. ماهوش منتخب، ماهوش مدرب محلي كيما هاك. انا سمعت الناس يقولوا هذه، انا ما سمع على باليش بها، بصح سمعت الناس يقولوا. انا كيما نعرف باللي ماجر فانيك كان حاط ال passeport تاعو برتغالي، فانيك باش يكون على بالكم، ماجر فانيك باش يخلص l'euro. ماجر فانيك هذا، فانيك حاط passeport تاعو français. تسمى هذا من داروا شحال من مدرب français، المدرسة الفرنسيه، هذا يعني يحسب مع les Français، ماهوش مدرب محلي. خاطر كاين بزاف قال لك مدرب محلي، لا لا، ماهوش مدرب محلي. هذه هي. انا المهم على بالي باللي في وقت كورونا الناس تحوس على قرعه تاع الاكسجين كيما هكا. قالوا له زعما تعاون الدولة ومن قال لهم لا، قال لهم عطوني كاع، عطوني كاع دراهم. عام كامل ما خلص، من خلص دا 30 مليار تاعو تما تاع كورونا، تاع التوقيف تاع كورونا، من الشهر تاع كورونا في مارس 2020 حتى لاكتوبر. شحال حبست الشهرية تاعو في مارس، ما خدمش في مارس، مارس، avril، mai، juin، juillet، août، septembre، septembre، octobre، شحال؟ 8 شهور، 30 مليار مخيطه، ما خدمش، ما حطش كراعو، ما تريناش، قاعد في دارو، 30 مليار. وحنا لهنا نعقل، انا كنت نخدم manœuvre مع واحد maçon، نروحو ندخلو للسكنه نخدمو خيانة باش نصور الماكلة لوليداتي. اقسم لكم بالله العلي العظيم، هذه انا صرات لي، نهدر عليها. خدمت manœuvre مع واحد maçon، ولينا نروحو ندخلو، كان يخدم الاخر faïence وكلش. والله العظيم لا نخدم معاه manœuvre، اقسم لكم بالله لا نروحو خيانه، ندخلو خيانه، والسيد يبلع علينا ونقعدو نخدمو في ما نخرجوش، ما نخرجوش. هو يجيب لنا الدخان، خيانه، والناس راقده، وداو 30 مليار. انا نطلب حاجه، نطلب من الاتحادية اي حاجة يديرها المدرب ولا بينوا لنا في الشعب يعرف، خاطر الفيسبوك الناس مهبلين، تعيط لك تا واحد يقول لك لا سمح في واحد، تيجي لك بوك سمح في كلش. قال لهم انايا بيطون بلادي، انا سمح في كلش كره. قال لهم انا ندو صوالح، وعلى بالي كره والله، واه نبكو عليه. بالقايد بكى، لازم نبكو حنايا، بالقايد بكى، لازم نبكو. ماشي حقك انت كي باغي تدي دراهم وانت حابس، علاه؟ حرام هذا، حرام هذه، من تالي حرام هذه. لا قال لك اسمح في كلش، على بالكم. على بالنا خويا. على بالنا راه يهدر معاكم واحد واللي تحسب باللي هذاك المخنث ولا بو كلمه. لما الهضرة نهدر نعطيكم الرسمي، كي نعطيكم الرسمي. هذه هي بالتالي كاع كاش كان يجي يقرا عليا قرايته، ما كاش اللي غادي يجي يقرا عليا قرايته. راني نعطيك واش صرا، ما قعد 20 دقيقه، ما قعد زوج سوايع ما والو، قعد 20 دقيقة مع ال président وخرج، وقعد في l'auto زوج سوايع ونص، وقاعد يمشي في صحابو اللي يدخل بالواحد، دخل بوراس، دخل داك المساعد تاعو دخل. هذه هي من التالي كاع كاش اللي يجي يقراني قرايه، قرايه انا زايدة ولا دو صوالحكم وروحوا. هذه هي. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. وصحيتو خاوتي.